عسلامة الناس الكل، عسلامة أعوان الصحة شانيكول. دونك نقدم روحي أنا دكتور شيف. Je suis professeur en médecine interne ونخدم في service 10-4, le service de médecine interne. Et donc aujourd'hui, on a décidé, nous en tant que bénévoles, باش نعملوا الفيديو هذيا باش نتعاونوا بها باش نوصلوا المعلومة لكل أعوان شانيكول. aujourd'hui كما تعرفوا في الحالة الوبائية اللي ضربت العالم واللي ضربت تونس واللي احنا كمستشفى شانيكول باش نكونوا أكثر الناس اللي مطالبين كنا باش نقعدوا نخدموا. ودونك اون اورا اجيري لي مالاد باش نتلاقاو بالمرضى اللي عندهم الوباء هذايا. عندنا توت ان سيركوي كوفيد اللي هو توا لوكاليزي في البي 23 واللي باش يرقدوا فيه المرضى هذوما. دونك الكلنا مطالبين باش نعرفوا كيفاش نخدموا مع المرضى هذه، نقوموا بواجبنا كإطار صحي في الوضعيه هذه بكل اعوانه، مي ان ميم طون ناخذوا الاحاطه وناخذوا لي ميزور دو بروتيكسيون الاساسيين واللازمين باش احنا بيدنا ما نتعداوش، باش نقيو رواحنا باش نجموا نواصلوا العمل نتاعنا. ومن الشيره الاخرى زاده باش ما نعديوش عائلاتنا، بيسكو احنا عندنا عائلات وباش نروحوا لهم للدار. دونك فما طريقه نتاع وقايه اللي هي مثبته توا علميا، سورتو احنا ما جيناش من الاولانيين اللي جانا الوباء هذا، تعدى من بلدان اخرى سبقونا، تعدى من الصين، تعدى من ايطاليا، تعدى من فرنسا وكثير من البلدان الاخرين. دونك فما الناس هذوما اللي تعرضوا للوباء ولاو يخدموا بطريقه معينه. هذه الطريقه اللي توا يحكيوا عليها المنظمات العالميه، الوماس والمنظمات الكل، كيفاش عون الصحه لازم يحمي روحه من العدوى مع المرضى اللي هما ينجموا يكون عندهم الكوفيد 19. اللي نبداو بيه واللي لازمكم الناس الكل تعرفوه، الوباء هذايا والكوفيد 19 هذايا كيفاش نتعداو بيه وكيفاش احنا كأعوان صحه نجموا نمرضوا. اثبت بالمعلومات الطبيه كونه الكوفيد 19 يوصل للمريض عن طريق عدوى من الانسان الى الانسان، والعدوى هذه تصير على طريق الرذاذ والا سكون ابل لي غوتليت. اش معناها؟ معناها المريض كي يبدا هو يكح يعطس في وجه انسان اخر، انسان يبدا قريب منه، الرذاذ هذايا اللي باش يخرج من فم المريض ولا من خشمه يوصل، ينجم يتنقل كي يبدا المريض قريب اقل من مسافه مترو، ينجم وقتها يوصل على وجه الشخص اللي هو قدامه، وهكاك الفيروس باش يتعدى من الفم، من الخشم ولا حتى من العين. هذه الطريقه الاوليه من العدوى. الطريقه الثانيه تاع العدوى بالفيروس الكوفيد هي اترافير ليدين. اش معناها؟ معناها نجم نكون انا توا عندي مرض الكوفيد، عطست ولا حكيت خشمي، حكيت فمي، كحيت وحطيت يدي قدام خشمي وفمي ومن بعد مسيت البقعه هذه. اذا كان مسيت البقعه هذه الفيروس وقتها باش يولي موجود على سطح البيرو، ومن بعد تجي اي زميل من الصحه، بيسكو نخدموا في نفس الاسباس احنا في شانيكول، معناها نتنقلوا مع بعضنا، ناخذوا بحذا بعضنا، ينجم الانسان هذايا من الاطار الصحي يمس البيرو ومن بعد يهز يده ويمس خشمه ولا يحك عينيه ولا يمس فمه، وبالطريقه هذه الفيروس اللي هو على البيرو جاء على يدي ومن بعد تنقل وجاء شيرة خشمي، وهكاك ينجم الفيروس يتعدى لي. كي نفهموا الطريقه هذه من العدوى نفهموا بعد شنو ما طريقه الوقايه. والوقايه حسب رايي هي الاساس. اليوم الناس الكلنا نعرفوا اللي مالوغوزمون ما فماش دواء للكوفيد، en l'absence de دواء و en l'absence de vaccination في اللحظه هذه اللي انا نتكلم فيها الكلنا نجموا نمرضوا. هذاك عليه مسمى وباء. الوباء هذايا والفيروس هذايا في اكثر الحالات، وهذه حاجه طمنا احنا، في اكثر من 80-85% حسب التقريب على حسب المعطيات العلميه اللي توا قاعدين نراو فيها في البلدان الاخرين، جات عدوى خفيفه كما نقولوا احنا، فيها اعراض يشبه الاعراض الجريب بالفيروس نتاع الجريب، والعباد ينجموا ما يستحقوش حتى باش يجيو يرقدوا في السبيطار. ولكن فما ناس اللي هما اكثر عرضه باش يكون المرض هذايا قوي، يجيهم يعطيهم نوع من الالتهاب الصدري اللي نجم يكون حاد وقوي، واللطف يا ربي يعطي حتى ساعات ضيق
نفس قوي وينجم يدخل المريض في حاله اصعب، وقتها لازم يتعدى المريض للسبيطار وللغيانيماسيون، واللطف في ربي نجموا نخسروا المريض. دونك كي نعرفوا احنا الشيء هذا نقولوا تقعد الوقايه اساس العلاج في المرحله هذه. والوقايه هذه عندها سي برانسيب، ويظهر لي اليوم اطار الصحه واعوان الصحه بكل ما فيه من انواع في الاطار الطبي والشبه الطبي كله معني بالوقايه ومعني بالعلم تاع الوقايه، وباش يبدا يطبقوا في اقرب وقت. انا في كلامي هذا ملي باش تسمعوني اليوم، من اللحظه اللي باش تشوفوا فيها الفيديو هذه لازمكم تبداو باغ اوبليغاسيون لنفسكم ولعائلاتكم ولمرضاكم تبداو تطبقوا الطريقه هذه من الوقايه. وهذا المبدا باش عملنا الفيديو هذه. الوقايه مبنيه على اسس اللي هما نقولهم ما فيهمش واحد خير من واحد ولا واحد اقل من واحد. المبدا الاولاني بكونا دوب ما ندخلوا للسبيطار، من باب السبيطار وندخلوا لسيرفيسنا نبدلوا حوايجنا ونلبسوا تونو، نلبسوا حوايج معناها اللي احنا كي باش نروحوا ما نروحوش بهم للدار. معناها دوب من اللحظه اللي ندخلوا لسيرفيسنا نحيو حوايجنا وصبابتنا ونلبسوا لبسه اخرى، واللبسه هذه تنجم تكون كازاك تونو، تنجم تكون اي حوايج. الفايده بكونا ما نعاودوش نروحوا بهم للدار باش نقصوا الريسك اللي احنا نهزوا العدوى هذه للدار. ومع هذا وحتى كان بدلنا حوايجنا، كان كملنا في الشارع مروحين لديارنا وتعدينا شرينا حاجه ولا تعدينا كي ندخلوا للدار زاده لازمنا نحيو الحوايج هذوكم ونبدلوا وندوشوا ونلبسوا حوايج الدار باش هكاك نكونوا متاكدين اللي حتى اللطف كان فيروس واحنا تعدينا نقضيو مسينا حاجه انكونسيامون نكونوا كي وصلنا لدارنا بدلوا حوايجنا ندوشوا ونلبسوا حوايج عاديين. وقت الفيروس حتى كان ولدك باش يعنقك، امك باش تسلم عليك، ما تكونش هي كي مستك هزت الفيروس في يدها واللطف عليها ولا يورينا هزته من بعد كي مست خشمها. دونك هذا انا نقول اول حاجه نبدلوا حوايجنا وما نروحوش بالحوايج اللي خدمنا بهم لدارنا. دوزيام ميزور دو بروتيكسيون واللي هي نقول انا من احسن لي ميزور دو بروتيكسيون ولا بلوز افيكاس. قلنا الوباء هذايا والفيروس يتعدى من انسان لانسان كي يبدا قريب البعض. دونك اهم حاجه كنا نحاولوا قدر المستطاع قد اللي حاجه ما تستوجبش نبعدوا على بعضنا اكثر من متر. معناها نعرف اللي احنا توا عنا علاقات مع اصحابنا ومع البيرسونيل في بعضنا ونحبوا نسلموا على بعضنا ونحكي ونقعدوا في بقعه، لكن توا الوقت لا يسمح بهذا، لا يسمح بتاتا. انا نقول لكم من فضلكم نبداو من توا كي ما نستحقوش باش نقربوا لبعضنا نبعدوا على بعضنا، ما نتلموش فرد سال دو سوا مع بعضنا، ما نحاولوا ما نتلموش 3-4 فرد بيت ونبعدوا. لا ديستانس لو ريسبي دو لا ديستانس دو متر اي اوبليغاتوار وما فيهاش حتى حديث. كيف ديكو ندخلوا لسيرفيسنا الكلنا معنيين باش ننظفوا لو ماكسيموم دي سيرفاس. معناها اللي باش يقعد على طاوله ينظفها باش كي يبدا يخدم يبدا الاز. يجي حد اخر بعده كيف يدوا ساسيوري اللي هو زاد بيسكو حط يديه قبل ما يحط يديه ينظف السيرفاس هذيك. لو نيتواياج دي سيرفاس جو فو دير بار سيرفاس طويول، ما مش كان طويول حتى كرسي قعدت عليه انا ومن بعد جاي حد اخر باش يقعد فوق، انا قبل ما نقعد ننظف واللي بيجي بعدي لازم ينظف يساسيور اللي بيسكو هذايا ماتيريال كومان نخدموا به الناس الكل وهذا مطالبين خاطرنا في العمل احنا. Donc il y a des endroits اللي نخدموا فيهم مع بعض. Donc on fait attention et on nettoie le maximum de surface. il n'y a pas que les surfaces des bureaux ولا des chaises، فما زاد les serrures كل ما هي باب باش نحلو باش نمسو. une fois مسيتو لازم نثبت اللي انا غسلت يديا. كل ما مسينا حاجه نحاولوا ديجا ننظفوها، وهذا باش نتعاونوا عليه الناس الكل باش ننظفوا لو ماكسيموم دي بوانيي لي روبيني وهذوكم الكل يكونوا نظاف، ونعاودوا مع بعضنا وكل واحد من مقامه ومن طريقته يحاول يعمل النيتواياج دي سيرفاس. اذا كان بالطبيعه مسينا وباقيناش الوقت دو فير لو نيتواياج، النصيحه والميزور دو بروتيكسيون انديسبونسابل هي غسل اليدين. غسل اليدين هذا يصير يا اما بالماء والصابون يا اما بسوليوشن هيدروالكوليك بالجل هيدروالكوليك، الكلهم ينجموا يقتلوا الفيروس، ولكن لازم طريقه صحيحه ولازم مده صحيحه. وتوا باش نوريكم شويه اخر الطريقه السليمه والصحيحه واللي نكونوا ان شاء الله متاكدين بها اللي ما عادش عندنا الفيروس في دينا.
كي نعملوا اللافاج هذايا ديما طريقه باهيه مريقله ما فيهاش لعب، معناها كيما لازم كيما العلم قال ان شاء الله نقتلوا الفيروس من يدينا ونجموا نواصلوا العمل، ونجموا حتى ينفوا خسرنا حتى كان مسينا خشمنا مسينا فمنا ما نعديوش رواحنا. Et je termine par la dernière mesure اللي هي le port de bavette. انا راه اليوم اللي الكلنا نحبوا بالطبيعه على لي بافيت، ولكن شنو هي حكايتها البافيت هذيا ولشنو تصلح؟ البافيت هذيا تصلح في حاله ما اذا الخدمه نتاعنا تستوجب باش نقربوا لبعضنا، في حاله ما الخدمه نتاعنا تستوجب باش نقرب للمريض، وهذه سي اون سيتواسيون فريكونت معناها تصير لنا باقي. انا كي باش نبدا مع زميل فرد بيت والا باش ندخل البيت مريض باش نلبس اون بافيت بطريقه كيف سليمه، ولكن اون فوا لبستها واون فوا حطيتها اش معناها؟ معناها انا قربت الزميل، معناها الزميل هذاك ينجم يكون هو كح وينجم يكون هو ماهوش لابس بافيت، ولا المريض اللي انا في البيت نتاعو مانيش قريبه بحذاه برشا، مي انا في البيت نتاعو وما نجمش ياسر لازمني نقرب له اكثر من ميتو، هذايا وقتها لازم نعرفوا اللي راهو البافيت هذيك اون فوا تحطت نجم تكون تولي هي بيدها فيها الفيروس، هي بيدها تولي كونتاميني. دونك اون فوا حطينا فيروس يولي سامحني حطينا البافيت اللي تسمى ماسك سيرجيكال، لازمنا نحطوا في بالنا اللي هو راهو بيدو ولا فيه الفيروس، معناها ماهوش معقول انا راه توا كل يوم وانا جايه الصباح نخدم نلقى عباد يمسوا في البافيت، نلقى عباد هاو هبطوها هاو طلعوها هاو حطوها شيرة فمهم، فهمتش معناه؟ راهو البافيت كي تحطت معناه سي حطينا في مخنا اللي هي ولات فيها الفيروس، ما عادش تتمس ونقعدوا بيها صلوحيتها هي تقعد 3-4 سوايع، معناها قد ما هي في فمي نسنسوا رواحنا، نعرف ماهوش ساهل من الاول، نعرف اللي هذا شيء جديد علينا الكلنا، اما باش نتاقلموا بقدره ربي طريقه فيسع ومزروبه ونتعلموا العلم هذايا اللي ما كناش نعرفوه، باش نتعلموا نلبسوا البافيت اون فوا حطيناها باش نسنسوا رواحنا ما نمسوهاش، وكي كملنا ال4 سوايع باش نحيوها ونهزوها ما غير ما نمسوها، نحيوها من التالي ما نمسوش الفاس القداميه هذيك ونلوحوها. هذه بالطريقه هذه ان شاء الله باش نكونوا حاولنا قد ما نقدر باش نحميو رواحنا من العدوى، باش نحميو رواحنا من العدوى باش نجموا نواصلوا عملنا، وباش سورتو نحميو رواحنا ونحميو عائلاتنا ونواصلوا باداء واجبنا في المؤسسه نتاعنا. وتوا باش نتعداو الفيديو اخرى باش نوريكم كيفاش نعملوا اللافاج دي ما وكيفاش بالضبط نلبسوا لي بافيت باش يكونوا بطريقه تحمينا قد ما نقدر.